اهلا بك يا صديقي في فيلم جديد، وقبل ما نبدا الفيلم النهارده ما تنساش تصلي على النبي في الكومنتات وتعمل لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه. ويلا بينا عشان نبدا الفيلم. بيبدا فيلمنا النهارده بشاب ضعيف جدا اسمه بيتر، ودايما زمايله بيضايقوه وبيتريقوا عليه، لكنه بيخاف يقرب منهم وياخد حقه. وكمان بنعرف انه معجب بصديقته ماري لكنها منفضه له خالص، واول ما بيوصل الجامعه بيلاقي ماري بتسلم عليه وساعتها بيكون فرحان جدا، لكنه بيتفاجئ انها بتسلم على اصحابها وساعتها بيحس بالاحراج ويمشي. وفي الوقت ده بيوصل صاحبه هيري بالعربيه بتاعته، وكمان بيكون مع ابوه العالم بورنر وبيتعرف على بيتر، فبيقول له انا سمعت عنك وقرات كل ابحاثك عن الالكترونيات الدقيقه، فبيسلم عليه وهو فخور بيه. وفي الوقت ده بيكون عندهم محاضره في قسم العلوم، والدكتوره بتكون معاهم وبتشرح لهم كل حاجه تخص العنكبوت، وزمايله بيكونوا بيضايقوه لكنه بيخاف يقرب منهم لان شخصيته ضعيفه. وبعدها بنشوف هو بيتكلم مع صاحبه وبيقول له انه معجب بصديقته ماري لكنه خايف يتكلم معاها، فبيطلب منه انه يعرفها عليه، لكن صاحبه بيروح يتكلم معاها وبينفضه خالص. وفي الوقت ده بيجي واحد وبيقول له انه عايزه في كلمتين على جنب، وفي الوقت ده بيتر بيستغل الموقف وبيطلب منها يصورها مع العناكب، ولما بيبدا يصورها بينزل على العنكبوت وبيلدغه في ايده، فساعتها بيحس بألم شديد في ايده. وفي الوقت ده بنشوف والد صديق بيتر وهو بيتكلم مع القاده بتوع الجيش، وبيكونوا معجبين جدا بالسلاح اللي بيعمله وبيطلبوا منه يكمل الاختراع. وفي الوقت ده بنشوف بيتر لما رجع البيت وكان عايش مع عمه وعمته، ولما بيدخل الاوضه عشان يغير هدومه بيحس بدوخه شديده وبيغمى عليه، وبنلاحظ ان سم العنكبوت بدا ينتشر في جسمه. وفي الوقت ده بنعرف ان نورمال اخترع محلول جديد بيدي قوه خارقه، ولما بيجربه على نفسه بيحصل له تشنجات وبيغمى عليه، فالمساعد بتاعه بيوقف الجهاز وبيحاول يساعده، وساعتها بنلاحظ انه اتحول لشخص قوي جدا وعامل زي الوحش. وتاني يوم بيتر بيفوق من الغيبوبه وبيلاحظ ان جسمه بقى قوي جدا وطلع له عضلات في كل حته، وكمان بقى بيشوف كويس ومش محتاج النضاره. وفي الوقت ده بيعدي اتوبيس الجامعه وبيتر بيحاول يلحقه لكنه بيمسك في اليافطه وبيحاول يشيلها بصعوبه، لكن بيحس ان في حاجه غريبه في ايده. وفي الوقت ده هاري بيلاقي ابوه مرمي على الارض ومش فاكر اي حاجه من اللي حصلت، فبيقولوا له ان المساعد بتاعه مات وما يعرفوش مين اللي قتله. وبعد كده بنشوف بيتر وقاعد بيتغدى في الجامعه، وفي الوقت ده ماري بتعدي بالاكل بتاعها لكن بتتزحلق، وفي الوقت ده بيتر بيلحقها بكل شيكه قبل ما تقع على الارض، ولما بيجي يكمل الاكل بيلاقي ان الشوكه لزقت في ايده، ولما بيحاول يشيلها بيلاقي ان الخيوط طالعه من ايده. وفي الوقت ده الخيوط بتمسك في الصينيه اللي قدامه، واول ما بيشدها بتخبط في الراجل اللي وراه، فساعتها بيخاف ويمشي، لكن الشخص ده بيطلع وراه ومصر انه ينتقم منه. وفي الوقت ده الطلبه كلهم بيتفرجوا عليهم، ولما بيحاول يضربه بيتر بيتفادى ضرباته بكل سهوله. وفي الوقت ده بيجي واحد عشان يضربه لكنه بيتشقلب في الجو وبيضرب الشخص اللي قدامه بكل قوته، وساعتها ما بيكونش مصدق نفسه وبيسيب المكان ويهرب. ولما بيوصل لمكان فاضي بيحاول يفهم ايه اللي حصل في جسمه، وبيلاحظ ان في مخلب صغيره طالعه من ايده فبيستخدمها وبتسلط بيها الحيطه. وبالليل بيقابل صديقته ماري وبتسألها يشتغل ايه بعد ما يخلص تعليم، فبيقول لها انه يشتغل في مجال الصحافه، فهي بتقول له انها نفسها تبقى ممثله مشهوره، فهو بيعكسها وبيقول لها تبقى احسن ممثله. وفي الوقت ده بيوصل حبيبه بالعربيه فبتسيب بيتر وتروح تركب معاه، وساعتها بيتر بيكون عايز يشتري عربيه عشان تفكر فيه. وفي الوقت ده بيلاقي اعلان مصارعه وبيقرر انه يقدم فيها، وتاني يوم عمه بياخده المكان المسابقه، ولما بيدخل عشان يسجل بيطلب من الموظفه تسجله راجل العنكبوت، فالموظفه بتتريق عليه وبتقول له مش هيسلك مع الناس دي. واول ما بيدخل الحلبه بيقفلوا عليه هو المصارع التاني بلفظ الحديد، لكنه بيتفوق عليه وبيغلبه بكل سهوله. وبعد الماتش بيروح عشان يستلم الجائزه، لكن الراجل بيضحك عليه وبيدي له $100 وبيقول له مش عايز اشوف وشك هنا تاني، وساعتها بيسيب النكر وهو زعلان جدا. وفي الوقت ده بيجي حرامي عشان يسرق فلوس ويمشي، لكن بيتر ما بيرضاش يوقفه عشان ينتقم من الشخص اللي ضحك عليه. ولما بينزل الشارع بيلاحظ ان الناس كلها ملمومه وبيعرف ان عمه اتقتل، وساعتها بيعرف ان الحرامي هو اللي قتله عشان ياخد العربيه بتاعته، فبيفضل يعيط على عمه وبيقرر ينتقم من الشخص اللي قتله، فبيلبس القناع وبيجري ورا الحرامي، واول ما بيمسكه بيبدا يضربه وينتقم منه، وساعتها بيحس بالذنب لانه سابه يهرب. وفي الوقت ده الحرامي بيكون خايف منه وبيرجع بضهره وبيتقلب من الشباك، ولما بيرجع البيت بيحكي لمرات عمه على اللي حصل وبيحاول يواسيها في موت عمه. وفي الوقت ده نورمان بيتفاجئ ان الجيش ساب الشركه بتاعته وبدا يمول شركه ثانيه، فبيقرر انه ينتقم منهم اشد انتقام. وفي الوقت ده الجيش بيبدا انه يجرب سلاح جديد، لكن نورمان بيهجم عليهم وبدا يخلص عليهم كلهم. وبعد كده بنشوف بيتر لما خرج وهو في قمه سعادته، لكن لما بيروح البيت بيفتكر عمه وبيفضل يعيط عليه، وبعدها بيعمل شكل جديد للبدله بتاعته عشان يبدا حياته الجديده. وبنشوف صاحب الجريده وهو بيهاجم سبايدر مان وبيتريق عليه لانه لابس قناع ومخبي وشه، وبيطلب الموظفين يعملوا اعلان عن جائزه ماليه للي يكشف وش سبايدر مان. وفي الوقت ده بيتر بيلاقي الاعلان وبيشغل دماغه عشان يكسب الجائزه، فبيركب كاميراته وبيصور نفسه وبيمسك الحراميه عشان ياخد الجائزه، وبعدها بيودي الصور لصاحب الجريده وبتعجبه جدا، لكن بيقول له ان الصور وحشه عشان يشتريها منه بثمن قليل. وبعدها بنشوف نورمان في اجتماع مع رؤساء الشركه وبيطلبوا منه يقدم استقالته لان الشركه تتباع يوم الاحتفال، وساعتها بيتعصب جدا وبيقرر انه ينتقم منهم. ويوم الاحتفال بيتر بيكون موجود عشان يصور الحدث، وبيظهر نورمان زي العفريت الاخضر وبيبدا انه يدمر الشركه، وساعتها بيتر بيتحول لشخصيه سبايدر مان وبيبدا انه ينقذ الناس. وبعدها بيهاجم العفريت الاخضر عشان يخلص عليه، لكنه بيكون قوي جدا وبيضرب سبايدر مان. وفي نفس الوقت ده ماري بتكون قطوعه من فوق المبنى فبيضربه في عينه، وبعدها بيروح عشان ينقذ ماري، وبعدها بياخدها ويوديها لمكان هادي وبتكون فرحانه جدا وهي معاه. وبعدها بيرجع البيت وبيتكلم على العفريت في المرايه،
وبيقول له انه لازم يضم سبايدر مان للفريق بتاعهم. وفي الوقت ده بنشوف بيتر وقاعد مع صاحب الجريده وبيحكوا له عن شخصيه سبايدر مان، وفجاه بيظهر العفريت وبيبدا يضرب صاحب الجريده، وبعدها بيظهر سبايدر مان عشان يضربه، لكن العفريت بيخدره وياخده معاه وبيطلب منه ينضم لفريقه عشان يسيطر على العالم، وبعدها بيديله مهله عشان يرد عليه. وتاني يوم بيطلب من ماري انها تخرج معاه، لكنها بترفض وبتقول له انها معزومه على العشاء. وفي الوقت ده بيكون في اتنين بيتحرشوا بيها، فبيظهر بشخصيه سبايدر مان وبيبدا يضربهم، وبعدها بيهرب من المكان قبل ما تتعرف عليه. وتاني يوم بيكون في شقه بتولع في المدينه، والام دي بتكون بتصرخ عشان ابنها موجود جوه، وفجاه بيظهر سبايدر مان وبينقذه ويديهولها. وفجاه بيسمع صوت طفل تاني بيصرخ فبيطلع عشان ينقذه، لكنه بيتفاجئ انه العفريت الاخضر، وبيبدا يهاجمه واعوره في ايده والجرح بيكون عميق جدا. ولما بيوصل البيت بيتفاجئ ان عمته عزمهار وابوه على الغدا، ولما بيدخل الاوضه بتاعته بيستخبى في السقف، لكن الجرح بتاعه بينزل نقطه دم على الارض وهاري بيلاحظها. واول ما بيبص في السقف بيكون سبايدر مان اختفى، وبعدها بيدخل من باب الشقه وبيسلم عليهم. ولما بيتغدوا مع بعض نورمان بيساله عن الجرح اللي في ايده، فبيقول له انه اتعور بالعجله، وبعدها نورمان بيسيب الاكل ويمشي. وتاني يوم بيهجم على عمة بيتر عشان يهدده، وبعدها بينقلوها للمستشفى. واول ما بيتر بيوصل بيتفاجئ انها بتتكلم عن العفريت الاخضر، فبيفهم ان العفريت عرف شخصيته. وبعدها بتوصل ماري عشان تطمن عليها، وبتحكي لبيتر عن سبايدر مان وانه انقذها قبل كده، فبيقول لها انه المصور بتاعه، وساعتها بتمسك ايده وبتطلب منه وراه سبايدر مان. وفي اللحظه دي هاري بيوصل وبيتصدم من المنظر اللي شافه، ولما بيروح البيت بيحكي لابوه على اللي حصل، وبيكون زعلان انها بتحب بيتر، وابوه بيواسيه وبيقول له انه يتصرف في الموضوع ده. وبعد كده بنشوف بيتر وقاعد مع عمته وبتطلب منه يكلم ماري ويعرفها انه معجب بيها، ولما بيروح عشان يكلمها بيتفاجئ ان العفريت الاخضر بيرد عليه وبيقول له لو خايف عليها تعالى انقذها. وفي الوقت ده بيكون ماسكها بايد وماسك الاطفال بالايد الثانيه. واول ما بيوصل سبايدر مان ساعتها بيسيب الاثنين، وسبايدر مان بيقدر انه ينقذ الاثنين على اخر لحظه، والعفريت بيفضل يضرب فيه وماري بتقع منه، لكنها بتمسك الاتوبيس في اخر لحظه وبينجح انه ينقذ الاثنين ويوصلهم الارض بسلام. وبعدها بياخدوا العفريت ويوديه مكان مهجور، وبيرمي عليه قنبله وبيبدا انه يضرب فيه، وقبل ما يخلص عليه سبايدر مان بيستجمع قوته وبيبدا انه يضربه وبيوقع على الحيطه. وقبل ما يخلص عليه العفريت بيكشف عن وشه وبيعرف انه نورمان ابو صاحبه، وبيترجى انه يسيبه يعيش وهو مش هيأذي حد تاني، لكن بيغدر بيه وبيستدعي الزلاجه بتاعته، وسبايدر مان بيقدر انه يتفاداه على اخر لحظه. وبعدها بتخبط في نورمان، وقبل ما يموت بيطلب من سبايدر مان ما يقولش لابنه الحقيقه عشان تفضل صورته حلوه قدامه. وبكده يكون خلصنا الجزء الاول، ما تنساش بقى اللايك والمتابعه عشان نكمل الجزء الثاني.